هذوك الدراري ولاد الجيران هذوك غير نخرج ماميتو وقاعدين يروحوا ليا في الحجر، وخباك وندخل عليهم يا ماميتو، وندخل عليهم يا ماميتو 10 بالتعطاهم ماميتو كل واحد مش يا ويل يا ويل يا ويل، الولاد صح تعرفوا مع ولاد الجيران، هذا سلوك صح؟ نهز الحجر ونطيش على الناس، هذا سلوك صح؟ نقعد حتى نطمني نعاود نطلبه، لا نتركوا الله يسهل عليه حتى يعاود يتسكن باش يعود، ونمشوا مع الدراري اللي ماشي ملاحه، صح؟ نسبوا الدين كما هو، هذا سلوك. ماميتو قاعد يقول لي بابا يا خير من باباك وماميتو يا خير من ماميتو. خليه يقول، خليه غير يقول، ما جرحنيش ما ضربنيش، صح؟ خلوه يقول، نحضروا ونروحوا شغلنا، بس ما نتعاركوش، لان اللي يتعارك لو من يروح للجنه ولا للنار؟ يروح. هذا سلوك سيء. ماميتو ده يضربني هكا، يضربني، شوفي ماميتو اللي يضربني، شوفي نضربو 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 حتى يتبعك. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، الولاد صح تعاركوا كيما يكون تعاركوا مع الجيران، هذا سلوك. على بالكم بلي الجار شكون وصانا عليه؟ شكون وصانا عليه؟ يعطيك الصحة. صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا بالجار، زعما انتم جيران لازم تتساعدوا تتعاونوا، نظفوا الحي، نلموا القمامة، ما نلعبوش في القمامة، يعود عندنا سلوك سيء أحسن، ندخلوا للجامع نشوف واحد يقرا لنا القرآن، درك عطلة صيفية لازم نروحوا نشوف الفارة، لازم ندخلك تتعلم القرآن. أنا ما ندخلش ماميتو ليه؟ كان نعود نروح شوية 10 تاع الصباح ماميتو معليش، بصح باش نروح بكرة ما نروحش ماميتو. لا لا، ربي سبحانه وقتاش يفتح العقل الأبكار، كي تنوض بكرة تصلي وتروح للجامع 10 دقائق من بعد أرواح ندير لك حاجة لونجة متحوفة ونعطيك تاكل. لونجة ماميتو خلاص قاعد فيها اللونجة فيها الأكل. على جال كرشك اروح اروح على جال كرشك تخلي عرسك. والله غادي نبكي صح انا. ما هذا السلوك؟ صح انتم ديروا لماماتكم كيما هكا وديروا لبابا في المسجد كيما هكا، اللي يكتب في المنزل ماما مسكينه تنوض الصباح تغسل تطيب لكم القهوه تعطيكم اشياء جميله تحضر لكم الفطور، لازم ناخذوا رايها ولازم نطيعوا الوالدين. ايه معليش يا ماميتو، بصح ماميتو ما قلتليش واش كاين. دوك نقول لك واش كاين. اسكتوا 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 اسكت اسمع. اسكت، يعطيك الصحة في شعرك. وانا تاكلي كيلو بنان وحدك يا ربي، تاكلي كيلو بنان وحدك. وهاد الولاد على بال واش كاين ولا ما كانش؟ هاد الولاد على بال ولا على بالهم؟ هيا الولاد دوك ندير الشاشة اليوم قداش في الشهر؟ 4 جويلية. غدوة واش عندنا الجزائر وحاجة كبيرة كبيرة، حاجة نعتز بها غدوة واش هي؟ قول لي. ماميتو غدوة يا ماميتو، على بالك غدوة واش كاين؟ كاين السد كبير عند سمير.